سؤال الساعة مع إبراهيم الغربي. أهلا بكم وسعيد بلقياكم في سؤال الساعة في هذا الموسم الجديد، وسؤال أول حلقات هذا الموسم سبق وطرحناه في يناير من العام الماضي، وها هو يعود الآن ليتصدر اهتمامات المغاربة، أنه سؤال التقاعد وإصلاح أنظمة التقاعد في المغرب. وفي الخطاب الذي ألقاه بمناسبة ذكرى ثورة الملك والشعب في 20 من غشت الماضي، أشار العاهل المغربي الملك محمد السادس إلى تعزيز الدور الاستراتيجي للدولة في الضبط والتنظيم والإقدام على الإصلاحات الكبرى، لا سيما منها أنظمة التقاعد والقطاع الضريبي، والسير على مواصلة تطبيق مبادئ الحكامة الجيدة في جميع القطاعات. ومؤخرا أحالت الحكومة مشروعي قانونين يخصان الملف المعقد للتقاعد على المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي ليدلي برأيه ما فيه، وأهم ما جاء فيه هو الرفع من سن الإحالة على التقاعد إلى 62 سنة ابتداء من فاتح يوليوز 2011، وذلك بدلا من 60 سنة المعمول بها حاليا، على أن يرفع هذا السن تدريجيا ب6 أشهر كل سنة ابتداء من 2016 ليبلغ 65 سنة عام 2021. كما يقترح المشروعان رفع مساهمات الموظفين في صندوق التقاعد من 10% من أجرهم إلى 14% مع مرحلة انتقالية سنة 2015. كما ينص مشروع القانون الجديد على تقليص النسبة التي يحتسب على أساسها المعاش من 2.5% إلى 2%، ورفع عتبة الحصول على التقاعد المبكر من 21 إلى 26 سنة، واحتساب المعاش على أساس متوسط أجر السنوات الثمان الأخيرة عوض آخر أجر. وكان وزير المالية محمد بوسعيد أعلن خلال لقاء صحفي خصص لتقديم قانون المالية لهذه السنة أن إصلاح نظام التقاعد الذي بات ضرورة ملحة سيصبح واقعا ملموسا بحلول 2015، بعد أن يتم تخصيص السنة الجارية للمصادقة على مشروع القوانين المتعلقة بهذا الورش وتحديد السيناريو الأنسب للإصلاح، موضحا أن تنفيذ إصلاح نظام التقاعد سنة 2015 لن يتم إلا بعد المصادقة على 6 أو 7 مشاريع قوانين تتعلق بهذا المجال، واختيار السيناريو الملائم هذه السنة 2015. وشدد وزير الاتصال الناطق الرسمي باسم الحكومة مصطفى الخلفي من جهته على أن الدخول السياسي الحالي يكتسي طابعا استثنائيا، خاصة أنه يأتي أولا بعد خطابين ملكيين استثنائيين طرح عددا من الأسئلة بجرأة وشجاعة، مشيرا إلى أن الدخول السياسي يأتي أيضا بطعم خاص، بحيث سيتم تعميق النقاش حول أحد الإصلاحات الكبرى المنتظرة، ومنها إصلاح أنظمة التقاعد التي تتعبأ الحكومة من أجلها باعتبار طابعها الملح. إصلاح أنظمة التقاعد مشروع ورش كبير يواجه الصعوبات الكبرى في الإنجاز ويثير جدلا، ولعل آخر هذه الصعوبات الرفض المطلق الذي أبدته المركزيات النقابية لمشروع رفع سن الإحالة على التقاعد من 60 إلى 62 سنة، ثم تأكيدها أنه لا بديل على الإصلاح الشمولي لأنظمة التقاعد، وأن الإصلاحات المقيسية جزء لا يتجزأ من الإصلاح الشمولي، على ضرورة إرجاع المشروع المقدم من طرف الحكومة إلى طاولة الحوار. فإن سؤالنا في هذه الحلقة هو يتعلق بإصلاح أنظمة التقاعد بالمغرب، كيف سيتم، والإحاطة بمختلف جوانبه. نستضيف أستاذ عبد اللطيف بروحو، النائب البرلماني عن حزب العدالة والتنمية. مرحبا أستاذ عبد اللطيف. مرحبا أستاذ الغربي. ومحمد حيتوم، عضو اللجنة الإدارية للاتحاد المغربي للشغل وعضو اللجنة الوطنية لإصلاح أنظمة التقاعد بالمغرب. مرحبا أستاذ حيتوم. مرحبا بك. وعبد الخالق التوامي، مستشار ميديا الاقتصادي والأستاذ بالمعهد الوطني للإحصاء والاقتصاد التطبيقي بالرباط. مرحبا أستاذ عبد الخالق. أهلا وسهلا. بداية أستاذ بروح، إذن هناك مشروع قانون الآن مطروح صدر في الجريدة الرسمية، وقال الوزير أنه سيبدأ اتخاذ الخطوات الأولى المتمثلة في العديد من القوانين التنظيمية لمواكبته. أولا تحية لك، تحية للجمهور الكريم، وتحية للأساتذة الكرام. أولا أود التأكيد على شيء أساسي فيما يتعلق بإصلاح أنظمة التقاعد، خلافا لما تم ترويجه خلال الأيام الماضية. ما تم نشره في الجريدة الرسمية كمرسوم قانون لا يهم إصلاح التقاعد، فبالتالي كانت هناك لخبطة في بعض وسائل الإعلام خاصة المكتوبة حول رفع الحكومة من طرف واحد سن التقاعد إلى 65 سنة. فالمرسوم بقانون الذي صادق عليه اللجان البرلمانية الأسبوع الماضي ونشر في الجريدة الرسمية لا علاقة له بهذا الإصلاح، فإنما هو إجراء شكلي يهم أساتذة التعليم فقط فيما يتعلق بالسنة الدراسية.
فيما يخص إصلاح أنظمة التقاعد، هذا النقاش أنا أحيي بعد إذاعة ميديا على فتح هذا النقاش العمومي، لأنه الآن هو موضوع النقاش. والحكومة أو رئيس الحكومة منذ سنة ونصف كان قد راسل جميع النقابات من أجل تزويده برؤياها فيما يتعلق بإصلاح أنظمة التقاعد، والجميع مقتنع الآن أو منذ سنوات عديدة بأن أنظمة التقاعد وصلت إلى الباب المسدود، وصلت إلى وضعية كارثية، وبدأ التفكير في الإصلاح سنة 2004. أنشئت لجنة وطنية ثم لجنة عليا، جاءت بعدة مقترحات، دارت واحد البنش ماركين في عدد من دول العالم، فبالتالي وضعت واحد السيناريوهات لدى رئيس الحكومة. رئيس الحكومة كما قلت منذ سنة ونصف استدعى النقابات الأكثر تمثيلية خاصة من أجل تزويده برؤيها فيما يتعلق بإصلاح أنظمة التقاعد، واستدعاها مرارا للمشاركة في نقاشات، لكن يبدو أن الأمور تعثرت، خاصة أن بعض النقابات تخوفت من النقاش أكثر مما تخوفت من الإصلاح في حد ذاته. فبالتالي اضطر رئيس الحكومة، خاصة أن الآن سنة 2014 هي سنة مفصلية في عمر أنظمة التقاعد في المغرب، فاضطر إلى أن يجهز مشروع أولي وأحاله وفق المساطر الدستورية والمساطر القانونية على المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي، الذي يلزم قانونه التنظيمي بإحالة جميع مشاريع القوانين المتعلقة بهذا الإطار عليه قبل وضعها في المسطرة التشريعية العادية. فأحال على هذا المجلس الذي يتكون أساسا من ممثلي النقابات وممثلي ماذا المشروع الذي أحاله عليه المجلس الاقتصادي والاجتماعي؟ هو المشروع المتكامل لإصلاح المقياسي، أي المرحلة الأولى للإصلاح المتعلقة بالإصلاح الآني والعاجل، والإصلاح المقياسي، رفع سن التقاعد، رفع الاشتراكات، ثم إعادة النظر في طبيعة الاستفادة من مبالغ التقاعد. فبالتالي هذه المقتضيات التي جهزتها الحكومة كمشروع أولي. أقول مشروع أولي أن المسطرة التشريعية لم تبدأ بعد، خاصة في المجلس الحكومي أو في البرلمان، فبالتالي أحال على المجلس الاقتصادي والاجتماعي من أجل دراستها كما ينص على ذلك الدستور والقانون التنظيمي المتعلق بالمجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي، والذي يتكون كما قلت أساسا من النقابات، ممثلي النقابات، ممثلي أرباب العمل، ومن القطاعات الاقتصادية الأخرى داخل الدولة، والتي بالفعل فتحت نقاش أولي وعمومي مع هذه النقابات من أجل التوصل إلى خلاصات وتوصيات توجهها إلى الحكومة. أستاذ حيتم، أظن أن الأستاذ لطيف بروحه في بداية مداخلته تحدث عن القانون فيما يتعلق برجال التعليم، لكن أنا لما قدمت في بداية التقديم أشرت إلى مشروع القانون الذي أحيل على المجلس الاقتصادي والاجتماعي، وهو مادة فريدة تتعلق بتعديل مشروع قانون 1971. وفي هذا المشروع توضيحات واضحة، يعني الذين ازدادوا ما بين فتح يوليوز و31 ديسمبر 1955 سيتقاعدون في سن 62 سنة، والذين ازدادوا سنة 56 62 سنة و6 أشهر، ثم في الأخير الذين ازدادوا سنة 60 ستكون 64 سنة و6 أشهر، والذين ازدادوا عام 61 سيخرجون إلى التقاعد في سن 65. هذا ما جاء في نص القانون. أولا أشكركم عن الاستضافة في هذا البرنامج الحواري، وأتمنى من البرنامج أن ينور الرأي العام، لأن فعلا مشكل التقاعد مشكل معقد وعويص، ولكن في نفس الوقت نقول سهل إن توفرت الإرادات السياسية لمعالجته. بالنسبة حتى يكون هذا التنوير لابد أن أذكر بعدد من الأمور جاءت في مذكرتنا التي أرسلتها للمجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي. بعثناها أولا لرئاسة الحكومة في المواعيد المحددة من طرف رئيس الحكومة، وبعثناها مجددا لرئيس المجلس الاقتصادي للاستئناس، لأن لنا ثقة كبيرة في هذا المجلس وفي مكوناته. ما هو الأصل في المشكل؟ هذا ما يجب أن نعرفه. نحن في المغرب في أنظمة التقاعد ليس لنا نظام للتقاعد، لنا عدد من الأنظمة، وهذه المشكلة، وهي غير منسجمة وهي متعددة، وفي نفس الوقت كلها مجموعة لا توفر التغطية الاجتماعية المفروضة أن تشمل جميع المغاربة، أو على الأقل كل الساكنة النشطة. أول ما يميز هذه الأنظمة هي أنها
لا توفر هذه الحماية الاجتماعية كما قلت إلا لثلث الساكنة الناشطة، وبالتالي ثلثي الساكنة الناشطة غير معنيين بالتقاعد نهائيا، وهذه أكبر كارثة. نحن من الدول على المستوى شمال إفريقيا والدول العربية موجودين في الصفوف الأخيرة في مسألة الحماية الاجتماعية. هذا الأول. إذا ضعف نسبة التغطية، كذلك تعدد وعدم انسجام وانعدام ممرات فيما بينها. مثلا لا ممرات بين نظام المعاشات المدنية السيمير والإرسير، ولا ممرات بين هذين النظامين والقطاع الخاص يعني في السينيسيس. هذا له انعكاسات خطيرة، أولا على حرمان عدد من الأجراء لما يغيرون من أماكن عملهم، وكذلك أنه لا يوفر الحماية الاجتماعية الكاملة لكل المغاربة. هناك مشكل آخر هو التمويل. نحن نعرف أن الأزمة التي تتحدث عنها الحكومة الآن هي مسألة التمويل، وتتحدث الحكومة بشكل تجزئي عن نظام المعاشات المدنية، هو الذي شملته الاقتراحات التي جاءت بها المشاريع المذكورة حاليا. لهذا نحن نبهنا منذ البداية بأن التقاعد هو ورش كبير جدا، ولما بدأناه في 2004 مع حكومة السيد دريس جتو اتخذنا آنذاك قرارين. الأول هو إصلاح مقياسي اللي تمت الإضافة لنقط 3 على الموظفين و3 وفي نفس الوقت خلق لجنة وطنية للتقاعد ومتفرع عنها لجنة تقنية. لماذا؟ للبداية في الإصلاح الشمولي، وقمنا بتشخيص بمشاركة مكاتب دولية وبمشاركة المكتب الدولي للشغل، وحصل اتفاق عن هذا التشخيص، وقمنا بمبادئ موجهة للإصلاح. للأسف أن ما قامت به الحكومة هو تهريب الملف من اللجنة الوطنية ومحاولة الدخول في عدد من المبادرات السياسية للتشريع في هذا المجال. فنبهنا من جديد يعني في آخر اجتماع اللي كان 18 يونيو، وهو اجتماع مرة بعد سنة ونصف على الاجتماع الأول، يعني من الاجتماع يناير 2013 إلى يونيو 2014 اجتمعنا، وطرح رئيس الحكومة بأنه فعلا ملف مستعجل لنظام المعاشات المدنية. فأكدنا من جديد، أولا نحن لا يمكن أن نقبل بإصلاح تجزئي مقياسي، لا بد أن نعود للمنظور الإصلاح الشمولي. هذا المنظور اتفقنا عليه في اللجنة التقنية واللجنة الوطنية، وهو يصبح للمغاربة نظام من قطبين، قطب العمومي والقطب الخصوصي، في أفق مرحلة أخرى بعيدة الأمد وهي الوصول لنظام واحد، ونعالج المشاكل الكبرى التي تهم عدم الانسجام، التعدد، وتعميم الحماية الاجتماعية. هذا ما جاء في تقرير المجلس الأعلى للحسابات. هذا التقرير المجلس الأعلى للحسابات فيه تشخيص متفق عليه كذلك، ولكن في الاقتراحات هي خاضعة للنقاش، وهو ما جاء كذلك في تقرير اللجنة الوطنية، وهو ما سيأتي أعتقد، لأن شاركت في اليوم الدراسي الذي قام به المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي، أنه كذلك سيأتي في المجلس الاقتصادي. لهذا عندما نبهنا رئاسة الحكومة لا بد من الولوج إلى الإصلاح الشمولي، فنحن نعم نقول إذن لا يمكن أن نعيد الكرة مرة أخرى بمصلاح مقياسي. أولا قمنا بعدد من الإصلاحات المقياسية فيما قبل، منها 1990 ومنها 2004 الذي بدأ تطبيقه في 2006. إذن هذه الإصلاحات المقياسية قلنا كفى، وندخل مرحلة أو زمن الإصلاح الشمولي. وتقدمنا لرئاسة الحكومة بمذكرة تفصيلية، قلنا نحترم المبادئ الموجهة ووصفناها 5 مبادئ أساسية يمكنني التذكير بها إن سمح الوقت. وكذلك قلنا أن هذا الإصلاح الشمولي لابد أن تكون فيه عدد من المراحل. المرحلة الأولى، الثانية، في أفق المرحلة الثالثة للقطب العمومي. المرحلة الأولى قلنا لابد أن تخلق جو الثقة. إن عنصر الثقة وثقافة الثقة
هي أساسية في كل جميع الإصلاحات التي أنجزت، وبالتالي لابد أن نخلق هذا الجو للثقة. لهذا مسألة السن أولا نقول تكون اختيارية واختبارية، لأن لا أحد يعرف اليوم ما هي الفئات أو القطاعات التي يمكن أن نزيد فيها سنوات العمل، لأن ماشي زيادة في السن ولكن سنوات العمل، والقطاعات الغير ممكنة. سنعود إلى هذا الجانب. أستاذ عبد الخالق التوامي، عام 1986 كان المغرب يتوفر على 12 نشيطا مقابل متقاعد واحد. حاليا 3 نشطاء لمتقاعد واحد، وسيصل إلى التساوي التام بين النشيطين والمتقاعدين في أفق 2024. كيف تظهر هذه الأزمة الآن؟ نعم، إذا أشار الإخوان إلى إشكالية التقنية التي تطرحها أنظمة التقاعد، فبطبيعة الحال أن الإشكال يتعدى ذلك، وتوجد يعني ركائز فيما هو ديموغرافي واقتصادي في بلادنا. المعطى الذي أشرت إليه هو بالضبط خلاصة ما هو ديموغرافي وما هو اقتصادي، حيث أن ما هو ديموغرافي يتلخص في كون وصول الأجيال إلى سوق الشغل، وما توفره بلادنا من مناصب شغل حقيقية يقل بالتناسب مع عدد السكان، في مقابل زيادة من يحال على التقاعد ويعيش مدة أطول. فتوقع الحياة لدى المغاربة، يعرف الآن الجميع أننا تقريبا، لنلخص حتى يفهم المتتبع، أننا نربح تقريبا شهر كل سنة. في توقع حياتنا يزداد شهر خلال كل سنة، وبالتالي الآن بلغنا بالتوقع لدى الولادة في 72-73 سنة، ولكن التوقع عند 60 سنة قد يبلغ حتى 17-18 سنة. وبالتالي هناك تحول ديموغرافي أدى أن الدخول أو النشيط الذي يعني المقام فيما أشرت إليه هو الذي يعطي أن هناك تفاوت بين النشيط المشتغل الذي يساهم في صناديق التقاعد، بالرغم من أن التغطية ضعيفة كما أشار الأستاذ، هي ثلث، ومن يأخذ من صناديق التقاعد هذه. وبالتالي هذا الإشكال الأول. الإشكال الثاني هو ضعف التغطية الاقتصادية، يعني أن عدد الناشطين والقطاعات الاقتصادية المغربية سواء كانت حقيقية أو في تصريح، لأن هناك أيضا جانب أن من هو يعني يساهم في صناديق التقاعد ككل كان في القطاع الحكومي أو في القطاع الخاص. كاين هناك إشكال في عدد أولئك الذين يتم الاقتطاع بالنسبة لهم ليتم التوزيع، لأن أنظمة التقاعد الأساسي بالنسبة لنا في المغرب هو أنظمة توزيع. ماذا يعني توزيع؟ أننا نأخذ من أولئك الذين يشتغلون حاليا لنؤدي تقاعد أولئك الذين يحانون على التقاعد، وبالتالي هناك تفاوت. المطلوب الآن بطبيعة الحال هو يمكن التغييرات المقياسية التي أشار الإخوان في النقابات والتي تشير لها أيضا الحكومة، ولكن بطبيعة الحال على المدى البعيد الذي يجب أن نفكر فيه هو في نظرا للمعطى الديموغرافي ونظرا للمعطى الاقتصادي أن نحاول توسيع التغطية اقتصاديا حتى نضمن مداخيل جديدة لتلك الصناديق. وبطبيعة الحال لحد الساعة لا نشير إلى هذا، ولعل ذلك سيأتي في مرحلة متطورة من النقاش عند إصلاح الوضع التقني الخطير على مستوى المالي، ويمكن أن ندخل في تفاصيل المعطيات الاقتصادية التي يمكن أن تساهم في تغيير الوضع الراهن، لأن الوضع الراهن بطبيعة الحال فيه استعجالية نظرا للمؤشرات المالية التي توجد فيها صناديق التقاعد. إذا هناك استعجالية أستاذ عبد اللطيف بن روحو؟ بالتاكيد الى سمحتي لي الاستاذ الغربي، انا غنرجع لواحد المساله تاريخيه ضروري باش يعرفوا المواطنين اللي كيستمعوا الان شنو وقع في انظمه التقاعد، لان الاشكال دابا الاساسي كاين في التقاعد ديال الدوله، الموظفين العموميين والعسكريين، لان القطاع الخاص مازال عنده سنعود اليه هذاك باقي عنده تبارك الله سنه 2060 عاد ربما نظريا عادي. هذا سنه 1999 حكومه تناوب جات واحد الاصلاح، ذاك الإصلاح اعتبر من عدد من المؤسسات ذاك الساعة إصلاح سخي جدا، لأن كان نظام التقاعد نظام كارثي، كان قبل في التسعينات والثمانينات الموظف إذا خرج التقاعد كيبقى له غير شوية. جات بإصلاح، ولكن ذاك الإصلاح فونصات به بزاف. سنة 2004 بان بأن صناديق التقاعد خاصة صندوق المغربي للتقاعد ما غادي يمشيش، بمعنى راه ماشي البلوكاج، ولا كيف ما قال الاستاذ حيثوم جطو ذاك الساعه كوزير اول جمع النقابات، جمع الفاعلين الاقتصاديين والاجتماعيين كيناقشوا شنو خصنا نديروا باش هذا النظام هذا نحافظوا على الاستدامه ديالو. اتفقوا ذاك الساعه على رفع من الاشتراكات من 7% اللي كيأديها الموظف الى
10% تدريجيا 2005 2006 2007 على اساس ان هذه الاجراءات هذه اللي اعتبرت انذاك انيه غتسمح لنا فقط باش نشكلوا ذاك اللجنه التقنيه واللجنه الوطنيه اللي كتضم جميع النقابات. فهذه اللجنه التقنيه ممن تتكون من ممثلين النقابات، جوج من كل نقابه، واللجنه العليا كتضم وزير الاول انذاك رئيس حكومه حاليا مع الامناء العامون للنقابات. هذه اللجنه التقنيه اشتغلت منذ سنه 2004 جا مكتب دراسات اكتواريه ودار دراسه ودار بنش ماركين. المهم داك الشيء اللي دار وصلنا ل 2011 كان خصو يبدا الاصلاح الجذري لانظمه التقاعد. 2011 كان يعني داك الساعه بريفي، هذا الشيء ما دارش، جات الظروف اللي كيعرفها الجميع. 2014 بدا العجز ديال صناديق التقاعد، وخصها الدوله هذا العام هذا في 2014 ضخ في الصندوق المغربي للتقاعد 15 مليار درهم باش يعرفوا المواطنين علاش كنهضروا. ماشي واحد المشكل سياسي، راه مشكل كما قال الاستاذ عبد الخالق، راه مشكل ديموغرافي بالاساس. لان في الثمانينات كانوا 10 الموظفين كيخدموا على واحد المتقاعد، في التسعينات كانوا 6.8 تقريبا 7 الموظفين كيخدموا على متقاعد، دابا الان 2 موظفين فاصله 8. وفي 2024 كيف ما قلتي الاستاذ الغربي غادي يولي موظف مع متقاعد، بمعنى خصنا نقطعوا الموظف قد اللي غادي نعطيو واحد المتقاعد. حنا كنعرفوا بان الاقتطاع كيمشي من 300 400 درهم حتى 1200 درهم، بمعنى واحد المعدل الموظف كيقتطعوا له واحد المعدل ديال 700 800 درهم باش يخلصوا متقاعد اللي هو كيشد 2500 3000 درهم. فبالتالي هنا باش تبان الصوره واضحه. الماليه العموميه هل ستستطيع تحمل هذا العجز اللي عند الصندوق المغربي للتقاعد؟ لان هذا سؤال كذلك. حنا ممكن الا كانت 14 15 مليار درهم كل سنه ممكن نقولوا بانه الدوله خصها تتحمل المسؤوليه ديالها وتهذا، ولكن حنا كنعرفوا من هنا ل 2021 غادي يخرجوا 100,000 متقاعد جديد. ودوريد فيل اللي قال عليها الاستاذ راه صحيح، راه كان قبل 67 عام، دابا راه 73 ربما 75 سنه، بمعنى كيخرجوا التقاعد بزاف والدوله كتوظف قليل لان ما عندهاش الامكانيات باش توظف. في 2020 الا ما كانش دابا اصلاح اني دابا الان من هنا 2020 خصها الدوله سنويا تضخ 80 حتى 90 مليار درهم. راه شوف كنتحدثوا على ارقام مهوله. حنا كنعرفوا بان ميزانيه الدوله راه الموارد العموميه راه 200 مليار درهم، الا مشات فيها 100 مليار درهم على النفقات ديال الموظفين، و50 مليار درهم النفقات ديال الدين العمومي، و40 مليار درهم ديال المقصه، و30 مليار درهم ديال المصاريف العامه ديال التسيير العادي. فبالتالي حنا ما بقى لنا ما غتعطي الدوله 80 مليار درهم، يعني خصها تزيد الضرائب على المواطنين وتنقص من ميزانيات اخرى. فبالتالي هنا كاين اشكال على داك الشيء. رئيس الحكومه ملي السنه الماضيه استدعى النقابات، طلب المذكرات هذه السنه هذه، جابوا مذكرات، ولكن واشنا هو الاصلاح الشمولي؟ شنو هو الاصلاح الشمولي؟ اولا خصنا كيف يتم وقف نزيف الانظمه التقاعد دابا الان باش نضمنوا ذاك المتقاعد اللي كاين دابا يبقى يتخلص، والموظف العمومي اللي كاين دابا ملي غادي يخرج تقاعد 2017 و18 و25 و30 نضمنوا له انه يتخلص. ما يوقعنا شي بحال اليونان باش يعرفوا الاخوان ربما الكثير عارفينها بانه اضطروا باش يقلصوا 30% من المعاشات التي تصرف للمتقاعدين، لان فرض عليهم الاتحاد الاوروبي. عندك عجز في الميزانيه، ما عندكش من تجيب الفلوس نقص. حنا ما بغيناش في المغرب نوصلوا واحد الوقت نقصوا المعاشات او نقصوا لي صالير ديال الموظفين. فبالتالي الحكومه تحملت مسؤوليتها ملي شافت بان الامور ماشيه. 15 مليار درهم هذا العام هذا، 25 مليار درهم في 2016، 80 مليار درهم في 2020 21 لا يمكن الاستمرار. فبالتالي وضعت خطه الان اللي جات بها داك الشيء اللي جابه اللجنه التقنيه. تقريبا هو داك الشيء كيف ما هو، اللجنه التقنيه المكونه كما قلت من جميع النقابات واشتغلت بكامل المسؤوليه. ما الذي جاء بالضبط في تقرير اللجنه هو نفسه الدراسه الاكتواريه مع الخلاصات والتوصيات ديال اللجنه التقنيه مع التقرير ديال المجلس على الحسابات حتى هو اللي اكد عليها. والان ملي الحكومه قامت باحاله المشروع الاولي كما قلت، هو ماشي مشروع قانون بروبرومون ديت بمعنى دخل في المسطرات الشرعيه، لا، هذا مشروع اولي قبل بدايه المشروع. ملي حالته على المجلس الاقتصادي والاجتماعي باش تجمع جميع، عندك مؤسسات دستوريه تشتغل، عندك فقراء اجتماعيين موجودين في اللجنه التقنيه، في اللجنه العليا، وفي المجلس على في المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي. فبالتالي غتوضح الصوره. وملي غتجي للبرلمان، حنا كبرلمانيين ماشي غرفه تسجيل، حنا البرلمان كفريق في الاغلبيه عندنا ملاحظات عديده على المشروع طبعا. والنقابه اللي قريبه لنا الشركه الاتحاد الوطني للشغل المغرب، الشركه للعداله والتنميه كذلك عندها عده ملاحظات ولا توافق على عده مقترحات كاينه في المشروع. ولكن الان كنقولوا بان الحكومه تحملت المسؤوليه ديالها، وقف نزيف الماليه العموميه باش ما نضطروش نقصوا
لي صالير ديال الموظفين او لي صالير ديال المتقاعدين او يوقع لنا النزيف الماليه العموميه. خصنا نبداو جديا في الاصلاح. شكرا. حان الان موعد الموجز الاخباري وسنعود بعده للمتابعه.